بدل كل ما تعوز تعرف سنك تقعد تحسب بدماغك من السنة اللي انت اتولدت فيها لحد اليوم اللي انت فيه حاليا، والموضوع بيكون متعب ومش دقيق معاك. التطبيق ده هيخلصك من الحيرة دي وبخطوات سهلة جدا. وهو ده التطبيق. أول ما يفتح بيكون شكله كده. فليكن أنا أدخل تاريخ ميلادي، أنا أمسح التاريخ اللي مكتوب وبعدين أكتب من اليمين للشمال 4/10/2008، وكمان قبلك اليوم اللي اتولدت فيه هو السبت، وبعدين أدوس على حساب العمر. قبلي عندي 17 سنة و8 شهور و15 يوم، وكمان حطهم لي في الجدول. مجموع السنوات 17 ومجموع الشهور 212 ومجموع الأسابيع 923 أسبوع ومجموع الأيام 6466 يوم، وكمان قبل مجموع الساعات وإجمالي الدقائق ومجموع الثانية. ولو نزلت لتحت هلاقي بيقولي تاريخ ميلادي بعد 3 شهور و15 يوم وهيكون يوم أحد. طبعا لو ضغطت على انظر تاريخ ميلادي العد التنازلي أشوف العد التنازلي بتاع تاريخ ميلادي، وكمان ممكن أغير الخلفية لو ضغطت هنا. طبعا أنا هطلع برا الصفحة دي عشان لسه في مميزات تانية. أنا اتولدت في يوم السبت، وفي مقارنة العمر، يعني لو انت عايز مثلا تعرف مين اللي أكبر سنا، انت ولا أخوك، تكتب تاريخ ميلادك وتاريخ ميلاد أخوك والتطبيق هيعمل مقارنة. طبعا نسيت أقولكم إن التطبيق ده دقيق جدا، ومعايا تقريبا 4 سنين. كل ما عاوز أعرف سني أدخل على التطبيق ده، ولا مرة بلاقيه مش مظبوط. طبعا الخانات دي التطبيق ده بيقولك بعد 5 سنين هيكون عندك كام سنة، حتى مكتوب عندك بعد 5 سنين أو 10 سنين أو 50 سنة أو 100 سنة. فليكن أنا هختار بعد 10 سنين هيكون سني قد إيه. أضغط هنا بيقولي بعد 10 سنين هيكون عندي 27 سنة و8 شهور و15 يوم. نرجع تاني، ننزل تحت هنلاقي 3 خانات مكتوب حقائق ممتعة عنك. وطبعا لو دوست على مزيد من الحقائق الممتعة هتلاقي خانات تانية، بس الصراحة الكلام ده مش حقيقي. ننزل تحت هنلاقي خانة تانية مكتوب عليها البرج الخاص بك. نضغط عليها، كاتبلي يجب أن يعمل العلاقات فيه وإلا الأمور سوف تنزلق من القبضة الخاصة بك. صراحة مش عارف يعني ايه ده. نرجع تاني، دي نهاية الصفحة، بس في آخر ميزة إنك لو دوست على كلمة حفظ تقدر تحفظ تاريخ ميلادك على التطبيق ده. يعني كل ما تحب تعرف سنك كام بالظبط تدخل على التطبيق ده وتلاقي سنك مكتوب عليه من غير حتى ما انت تكتبه عليه. يعني مثلا أنا أكتب تاريخ ميلادي وبعدين ندوس حفظ. حتى لو رجعت للصفحة الرئيسية هتلاقيه اتحفظ تلقائيا وبخطوات سهلة جدا. لو الفيديو ده عجبك ما تنساش تعمل له شير.